وفي الاخر خلاص عارفين ايه احلى حاجه في الكوره؟ مش الفوز ولا الاجوال ولا حتى صلاح لما يبقى منفرد بالجول. احلى حاجه اننا بنحس، بنفرح بزياده وبنزعل قوي، بنخسر كاننا اتغلبنا في حياتنا الشخصيه. بس احنا محظوظين ان احنا لسه قادرين نحس بكده. في ناس مش بتتفرج ولا بتتحمس ولا قلبها بيتشد مع اخر دقيقه. احنا قلبنا بيجري قبل اللعيبه، وعينينا بتدمع مع الخساره، وجسمنا بيترعش مع النشيد. الجنون ده جميل، المبالغه دي نعمه. كل مره نقعد مع بعض في قهوه، بيت، استاد، نصرخ في نفس اللحظه ونفرح سوا حتى لو مش عارفين بعض. اللحظات دي مش بتتكرر. اننا نتجمع عشان نحس سوا دي في حد ذاتها بطوله. فحتى لو خسرنا، حتى لو اتعصبنا، حتى لو اتقمصنا وقلنا مش هنتفرج تاني، احنا دايما راجعين. مش بس عشان الكوره، عشان الاحساس، عشان احنا مش بنشجع فريق، احنا بنعيش الحياه. وافتكر في كل 90 دقيقه قد ايه انت محظوظ انك لسه حاسس. لو الكلام ده لمس حاجه جواك، انت مش لوحدك، عمرك ما كنت لوحدك. كان معاكم مريض نفسي، واشوفكم الحلقه الجايه.